المغربي بدا ينظم حياته بطريقة جديده، ولا كيدير جدول دقيق يفرق بين الخدمة والقرايه، ولا كيهتم براسو شويه، حتى العيا بدا كيخف عليه. مرة مرة كان كيتفكر الكلام ديال داك الراجل الكبير، وكان كيعطيه طاقة جديدة باش يزيد قدام. الزهر بدا كيتبدل، المغربي بدا كيشوف النتيجة ديال الصبر ديالو. من ناحية الخدمة غادا مزيان واخا ال salaire قليل، المهم كيديبان وصابر الحقره، والنقاط ديالو في الجامعة بداو كيتحسنوا، وبدا الحلم ديالو كيولي قريب. في واحد النهار مشمش، المغربي كان واقف قدام واحد البناية كبيره، لابس classe ومعلق بطاقة مكتوب عليها المهندس المغربي. ديك اللحظة كانت بحال الحلم اللي ولا حقيقه. المغربي وقف وقال بصوت هادئ: الصبر مفتاح الفرج. الحلم اللي بدا صغير ولا اليوم حقيقة بسبب الاصرار والقوه اللي لقاها في الداخل ديالو.